يمه. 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 يمه ردي علي. أنا كاني رجعت. يمه أنا ما راح أخليك. خلاص أنا رجعت. يمه تكفين لا تروحين وتخليني بروحي. يمه تكفين. يمه تكفين ردي علي. يمه تكفين ردي علي تكفين. خلاص أنا كاني عندك، ردي علي، والله ما راح أروح مكان، ردي علي. والله ما راح أطلع من البيت بعد، خلاص راح أقعد عندك. إيه ما راح أطلع، والله ما راح أطلع. أنت ليش جاية؟ خلاص أمي ماتت. جاية أقول لك عظم الله أجرك، والله يرحمها ويمسح على قلبك. طلعي برا ما أبي أشوفك. ايش فيك علي؟ طول بالك، هذه زوجتك. كله منها، طلعي برا. مها. انتي طالق. وما ابي اشوفك. طلع من حياتي. امي يوم ماتت كانت ما تحبك. لا حول ولا قوة الا بالله. يا خلف. مها؟ بسم الله ايش فيك؟ مها يما ايش فيك؟ شو صاير؟ علي طلقني. علي طلقك؟ ليش؟ لأن عبالة إن عميمة ماتت بسبتي. شلون هذه عميمة؟ شلون تموت بسبتي؟ شلون؟ تعالي ما فوق، تعالي هدي أعصابك، تعوذي من الشيطان، تعوذي من الشيطان.